Voilà خواتاتي، هذا هو المرقاز وهذه هي الوصفة تاعنا، وهذوك التوابل راني حطتهم باش تبقاو غير شافيين عليهم بلا ما نحط لكم الوصفة في صندوق الوصف، راهي باينه، يعني البسباس والقزبر والكرويه والكمون والحار والثوم، هذو هما الصوالح اللي ينداروا في المرقاز. وتاع الدجاج باش يكون في شوية فرق بينه وبين اللحم الاحمر نديروا البصل الاخضر، البصل الاخضر. Voilà خواتاتي، دوك نقسم قدامكم وتشوفوا كيفاش فيه la sauce، يعني ماهوش ناشف، vraiment مرقاز ولا اروع. بهذا نقول لكم تهلاو في رواحكم، تلاقوا في الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفة جديدة. مع السلامة خوتي خواتاتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، الى اللقاء. وقبل ما نروح.